يا جماعة، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم اليوتيوبر ايفن جيمر من قناة الحصرية اللي فيها اكثر من 121 شخص اخ واخت. طبعا يا جماعة، اذا عجبكم مقطع اليوم ومقدمته حطوا لايك واشتركوا في القناة، فجروا ام القناة يا جماعة. وشكرا على ال 100 مشترك، ونطمح في 200 مشترك. حطوا لايك واشتركوا في القناة. اليوم حتكون فكرة هذا المقطع يعني كيف تصير يوتيوبر. راح نحط لك الاسماء والصور تبع القناة والغلافات والاسماء وكل شيء، فلازم تحط لايك بس. ويلا يا جماعة، احبكم كتير كتير والله العظيم انكم اساطير، خروف الاساطير. قال لا لا لا، امزح، مش خروف. okay، طيب يا جماعة، احبكم كتير. ويلا يا جماعة، الحين خليكم مع ال intro، let's go. Yeah, let me take their ass back to the club real quick. تجيب سميه خفيفة على الناس، دغيا دغيا غينطقوها الناس، ياك؟ وتزيد حدا هذاك double F الخوت، FF الخوت، باش تسمى القناة ديالك مخصصة للفري فاير فقط الخوت. المهم الخوت، ندوزو للخطوة الثانيه. الخطوة الثانية الخوت هي ضروري تجيب لوغو القناة وغلاف القناه، ياك؟ ال banner الخوت وال intro الخوت. كي غديروا تجيبوا هاد اللعيبات الخوت؟ راه كاينين كلهم في يوتيوب. غدير لوغوات فري فاير، غيطلعوا لك لوغوات فري فاير، غتعزل منهم واحد غديرو في القناة ديالك. ال banner الخوت، راه بزاف الناس كيشرحوا كيفاش دير banner في القناة ديالك. انت غتطبق هذاك الخطوات اللي كيديروا، غدير غلاف القناة ديالك. بالنسبة لل intro حتى هو الخوت، في يوتيوب دير طريقه تصميم ال intro ودير فيه اللوغو اللي درتي نتايا الاول، ياك؟ دير اللوغو ديالك، ياك؟ وصافي، ها انت درتي ال logo وال banner وال intro الخوت. والمرحلة الثالثة الخوت الاهمية هي ال miniature الخوت. ضروري دير miniature هربا الخوت، ياك؟ انا كنسقم miniature بهاد l'application الخوت، PixelLab، ياك؟ دير miniature هربانه، حاول تستغرق فيها شي ساعة الخوت، وانت 20 دقيقة ديال التفكير شنو غدير في ال miniature، واللي بقات الخوت، اللي بقات من الساعة هي اللي دير فيها miniature. حاول دير miniature يجلب المشاهدين والعيبات. المهم هي اللي دير فيها miniature، حاول دير miniature يجلب المشاهدين والعيبات. المهم المرحلة الرابعة الخوت حاول هي المونتاج. المونتاج الخوت حتى هو دير فيه واحد الساعتين. المونتاج الخوت هو الاهم، اهم حاجة الخوت هي المونتاج، باش الناس اللي كتفرج راه ما كتملش من الفيديو ديالك. بحال دابا انت ما كتعبش على المونتاج، كتقاد فيديو واحد تقد فيه صافي، ما دير فيه لا مونتاج لا والو، راه الناس كيخرجوا من الفيديو. المهم حاول دير مونتاج، ياك؟ وصافي، اهم حاجة الخوت المهم هي المونتاج، هي ضروريه، وال miniature الخوت. المهم خامس حاجة الخوت هي حاول دير غير 8 دقائق في الفيديو ولا 3 دقائق ولا 4 دقائق، باش الناس الخوت ما يملوش من الفيديو الخوت. ضروري باش الناس ما يملوش من الفيديو. اهم حاجة الخوت هي دير دقائق غير شوية الخوت باش الناس ما يملوش. حاول تجلب المشاهدين، ماشي دير فيديو فيه 20 دقيقة وتقول لي ما كيضربليش الفيديو المشاهدين الخوت. حاول دير غير 8 دقائق maximum كاع 9 8 الخوت، صافي. المهم المرحلة السادسة الخوت، ولا ما نعرف اين مرحله، المهم هي ما تبقاش تسرق فيديوهات من اليوتيوب وتجي ديرهم فيديوهات ديالك، حيت اليوتيوب الخوت غيمشيو يضربوك copyright، ياك؟ وكاين اللي غيضربك حتى ب strike الخوت الا قدر الخوت، ياك؟ حيت انت شافر له الفيديو ديالو، راه يمكن لك يضربك ب strike. يلا تهلاو.